لا حول ولا قوة إلا بالله. دوار ولاد عيسى صفاه كامل، ما خلى فيه لا من يعزي ولا من يتعزى. الطاغي عمى عينيه الطمع وبدا يهجم على القبائل بلا موجب الشرع. ولكن السي الفقيه حتى لين وحنا ساكتين على هذا المنكر. ياك الحديث كيقول اللي شاف المنكر يغيرو بيديه ولا بفمو، ولا ما قدرش عاد بقلبه، وذلك أضعف الإيمان. وذلك أضعف الإيمان. حتى لين وحنا قانعين بأضعف الإيمان، حتى لين حتى جي نهار تجي نوبتنا ويحرك لينا حتى حنا. شوف ما حدو موقرنا ما نجبدو شعارو. تصبح على خير مولاي. تصبح على خير مولاي. قبل ما ننسى باش غنجاوب المرسول ديال القايد مبارك، راه كيتسنى. ما عندي ليه جواب، صيفطو حتى الغدا. هاد الليلة ما نبغي نخمم في حتى شي حاجة اللي تخسر ليا كانتي. سامحني يا مولاي. أخطر، نبغيك من غدا توجد داكشي ديال الصياده الموسم هذا. كلشي واجد مولاي، كنتسنى غير اشارة منك باش النيت تخرج مولاي للعروسه جديدة تنسى الهم مولاي. القوة يا مولاي. زم سيدي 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 سيدي، لالا العروسة جديدة لاحت راسها من الشرجم. كيفاش؟ تكلم. ماتت. لا حول ولا قوة الا بالله. 4 ديال الخرفان سمان يذبحوا دابا، نصبوا الخيام، فرشوا الزرابي، زندوا العافية وعمروا البخر. غادي نديروا المعروف. نعم سيدي. زم المعروف مزيان داكشي اللي بقى. الليلة القصرات بات حتى الصباح، لوحوا الملحة في عين العديان، قولوا لهم بوكيوض باقي ما خلقش في الدنيا اللي يتشفى فيه. يلا تحركوا، تفرقوا من قدامي، تحركوا. ولا لا شام، نوضي نوضي يا بنيتي عتقي روحك، واش غادي يبقى جوف خاوي؟ ما عندي خاطر دابا. نوضي يا بنيتي، واش هادي الاولى ولا الثانية ولا الثالثة؟ بقات فيا مسكينه. راه كاع بقات فينا، عندنا شي جهد باش في جهدنا نديرو. بالحق سعدتها هي قدرت ديرها، هنات راسها وشرات راحتها بروحها، ماشي بحالي انا. من نهار مات والدي وانا مسجونه بين حيوط هاد الدار المشؤومه. دابا تنتي لك الله شي نقرا فين نغبر نحاسك وتهناي. نقرا؟ الراجل اللي بغى قلبي وبغاني خويا بوك نتعدى على اهله وعذبو قدام عينيا. ولا لا شامو بنت سيدي، واش بغيتي كاع تنسي هادشي؟ عمرني ما غادي ننساه، ما عمرني ما غنكون شي واحد من غيره. لا بنيتي لا لا لا، راه خصك تنساي حتى لين غتبقاي تسناي. شكون انت؟ اش كضر لي هاد الزين؟ بعد هذاك الغريب على بنات الدوار ولا راه ما غادي يلقاك خير. الغريب اعرف راسك مع ما كدوها السي، مع واحد قليل الحياة وقليل الترابي باغي يمس عرضنا. معاك الله اولد قرام، وما تحكش على النحاس، عرف راسك مع من كدوها ولا ما غادي يعجبك حال. هذا راه ولد سيدي مولاي بوكيوض وبالله يعرفه. ادخل سوق راسك انت. سيدي قال لي ادخل سوق راسك. لا يخليه، راه عارف باللي نقدر نصوت فيه. صوت فيه ونوريه شكون انا. وريه. سير ولد بوكيوض عند باك وقول ليه يعلمك تهز السلاح عاد باش يصيفطك الارض الشرفة. بالحق الا كان باك يعرف ليه. تحرك الفم وقساح دراري، الا ما مشيتيش بحالك من هنا غادي يديو غير خبارك. كتهددني دابا، نشوف شكون اللي خبارو غتبقى تسالى في الدواور. سير رساسه مولاي مرن. الله الا عجبني فيه، خلاها ليهم ترخى. كضحك عاجبك الحال. علاش اللي ما يعجبنيش؟ وسيدي تريز لينا الراس وما حناش راسو الولد بوكيوض. سليه السلاح من يدو. عند بالك غادي يفوتها ليه؟ راه غير جبد لينا البلا ولا راسو. ويلي تانتيا اش دار جدو قبل منه ملي جرى عليه الشريف جد سيدي تري بهراوه تفوتوا البلاد ورسم ليه الحد وقال ليه باللي الا فاتو وتعدى ما يلوم غير راسو. ايوا غير الله يخرج العاقبة على خير وخلاص. ديك الارض مولاي ديال عياد عامرة غير حجر وصفه وجات ورا المعصره ما تصلح حتى حاجة. يا خطر هذيك اسيدي راه بغينا ناخذوها غير عنوة باش ندخلوا لدوار ايت القضيب بشوية بشوية كيف السوسه. عطيني بالك يا خطر، عطيني بالك. سعفني يا مولاي، بدا بارض اقرام شريها هي الاولى، حجه وزيارة، منظر وغله وفيها راس العين اللي كيعطي المال قبيلتهم والقبيل اللي حداهم. كنحلم بها انا صفايق وما حبسني عليها غير جوج ديال الحوايج. ما هما نعم مولاي؟ الاولى جات فيها القبة ديال جدهم، والثانية باقي ما لقيت لداك السيهم قرام السبه. السبه موجودة نعم مولاي، جاب رجلي حتى لبين يديك. شو تقول؟ شو تقول اخطار؟ ولدكم بنا غالي كان مسكين دايز من ارض الشرفة ما بيه ما عليه. ايوا هو يتسلط عليه داك الدصر ديال ادري ولدا قرام، تزايدوا في الهضرة تشادوا وهم يقلبوها مدابسه، ولدو هو يغلب ولدكم نعم مولاي. كمل اخطار كمل. وخدا لي الكمية ديال جدكم الله يرحمه ويوسع عليه. الكمية ديال جدنا؟ امتى وقع هادشي؟ هادي 3 ايام نعم مولاي. بغيت نخبركم ولكن كنتي دابا نبغي بينا غاني نحضر في المكان. يلا واخا انا يا سي فين هالكميه ديال جدك اللي كون كان بقى على قيد الحياة حتى شاف الثاني قتلك ويمحيك من هاد الدنيا، لحقاش ما يرضاش يكون في سلالته واحد بحالك. لكن الغلطة ديالي انا اللي سلحتك بسلاح جدودك اللي كانوا تيقولوا لي طيح العدو سلاحي غير نخسر روحي. وقبل هنا فين غادي مازال ما كملت كلامي. كمية جدك غادي تجيبها من عند ايت القاضي، وعمرك ما تمد يديك عليها حتى نهار يكون عندك الكتاف بحال سيادتك باش تدافع عليها وتدافع على الورد ديال جدودك. انا قادر نحمي راسي ولكن خايف منك، داكشي علاش ما كبرتهاش. ما كبرتيهاش، هي هادشي اللي جاري كامل غير الصغيرة نفعي والكبيرة كي دايرة يسخط والدين. سير درك عليك مارتك. بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، توكلت على الله. الله يحك البلا والباس، ما عرفنا علاش نصيفط لك عاوتاني. هذا ما يكون غير باغي جبت معايا الهضرة على الارض. اسمع سيدي يا كرام، قاصح حسن من كذاب. الا كان على الارض واللي حنا غير مزمكين في تراب الزاوية وما نقدروش نبيعوا شبر من ارض الجدود، وهذا الحق. الله يدير لي فيها الخير يا يمنى، الله يدير لي فيها الخير. امين. المهم مولاي انت حسن نفسك وقرا القران على راسك، وقبل ما تدخل لعنده عمر قلبك بالايمان، وحاشا ميعاد الله باش ربي ينصر حزب الشيطان. لا اله. سير الله يدير شي فرج من عنده. ولدك مد يدو على ولدي يا سي قران والثمن غالي. سامحنا السي بوكيو، راه عقل الدراري يديروها الصغار ويحصلوا فيها الكبار. ياك بعدا عرف القاعدة واعطيني راس الخير باش تامر السي، باش تامر، باش نبقى بهيبتي قدام الناس وانت تمحي العار اللي دار ولدك اتري. خصك تقدم الهدية وقدامها قبيلتك تزوج فيها، وداك الدصر ديال ولدك يجي لهنا يطلب السماحة. والارض المعلومة اللي كنتي غتبيع لسيدي بوكيوض غتوهبها ليه هديه. ولكن هذيك الارض راه فيها القبات جدنا. خليه يكمل كلامه، اسمع ليه حتى يكمل كلامه. والغلة ديال الزيتون ديال العام كامل غتعطيها لسيدي بوكيوض بقلب مسلم ونيه صافية. والعود الدهم ديال ولده يا خطار. العود الدهم. ولكن هذا الشيء راه بزاف اسيدي، بزاف. نعطيكم عودي ما نعطيكم عود ولدي، راه منو كنذكروا السلالة نعمس. وجه ولدي اللي مرمدو ولدك في التراب قدام كرانو. شنو كيسوى عندك؟ عمر ولدك ورخيص عليه. كتفهم السي قرام؟ سير دابا ونبغيك في يوم وليلة توجد هادشي وتكون انت وداك الشجيع ديال ولدك هنا راه كاين. يقتلني ويدوز فوقي، ولا نخليه يمشبر من ارضنا، ولا يتصرف على حبه من غلتنا. الله يهديك ولدي، هذاك الطاغي شكون يقدر عليه ولا يقدر يوقف حتى قدامه؟ انا غادي نكون الشوكة اللي غتوحل ليه في اللها. ما غاديش يحير فيك، وعمر الصخرة ما تحبس الواد، ولكن كتهرسو وتكسر جهدو. بعض المرات الواد كاعلى ويدوز فوقها بلا ما يحس بها واش كاينه. هذا الا ما ساكته الحملة وعادت الصخرة مزراره يلعب بها الماء. كيف ما كان الحال حنا ما غاديش نسكتو على بوكيوض وولدو. هو من هادي شحال كيقلب لينا على السبه، ودابا جابتنا ليهم الوجيبه. وشكون مكنهم منا وخلاهم يلويو لينا يدينا من غيرك؟ ما كنتيش تمد يديك على ولدو وتكشطو منكم يجدو، ما كنتيش توصل معاه هاد المواصل كاملة. ولكن ابا راه هو سقط، راه هو اللي قلت لك. انا اللي غادي نهضر دابا ماشي انت. تعرف هذيك السلالة ما كتعرف لا ناهي ولا منتهي. وإلا شتي بوكيوض مقرنا مقر قبيلتنا راه ماشي خايف منا، ولكن جدادك الله يوسع عليهم دقة القبور هما اللي كيعرفوا كيحافظوا على السلامة دولادهم وديالهم. اما الا مشاو حتى لقاو لينا السبه وجابتنا ليهم الوجيبه راه ما غادي يحبسهم علينا غير الله ولا شي ظهر بحالهم. اسمح لي ابا، اسمح لي، راني فاهم وعارف كلامك، ولكن هذاك الدعصر هاد المرة تزوز الحدود. كلشي في خباري، ما عندك ما تقول لي. دابا سير جبد لي هذيك الكمية فين هي، يلا تحرك. لق راسك يا قرام، خبار في راسك. شوف السي، سيروا قولوا ليه باللي دار الشرفة ما غاديش يعطيو حبات الزيتون من غلتهم ولا شبر من تراب ارضهم، وعاود يعمرو يفرح به والمخير في خيلو يركبها. ياك السي، عرفتي سيدي بوكيوض الا سمع هاد الكلام اش غادي يدير؟ موت وحده اللي كاينه، والواحد اللهم يموت على ارضه وعرضه ولا يعيش مدلول بين العباد. سهلة هادي، دير لولدك شي كمامه وزير ليه رجامو مزيان، لا صحية راسو ترجع لكم بالندامه. وما خفاك الا وصل هاد الكلام سيدي بوكيوض. احاح. شوف السي خاطر، عيينا ما نهربوا من العيب والعار وطحنا فيه، وحتى دابا شي باس ما كاين. هاك هالكميه ديال ولد بوكيوض ديها لسيدك وقول ليه راجع احكامه، وكل واحد يلزم حدوده اللي خلاو ليه جدودو. جدودو دابا نلحقكم عليه كاملين. تحرك. مزيان، لا مزيان، مزيانين بالمفيد. هي غدا ولا بعدو يجمع اربعة ديال العاون بحالو ويجي يحرك علينا هنا. التصارى تصارى كبيرة هادي. قلت لك مولاي طلقني عليهم، طيح اكثر من النايض ولاش النايض كلشي طيح. بالحق دارت عليا قبة جدهم اللي دائما كانت كتحجر قدامي، اما دابا داك الكركور ديال الحجر من غدا يصبح مردوم وبرشتو ندكها قدامي. خفيت. لاله يمنى، اسمعي لي مزيان الدويجه جيت نوصيك. الكافر بالله دارنا بين عينيه وما غادي يهنا ولا يرتاح لي البال حتى يصفينا ويمحي اثارنا معنا. برا يلبس عليكم لاله يمنى. احياني يا الدويجه، السب اللي مشحال هادي هو كيتسناها، هي جاتو حتى لبين يديه ولقى منين يدوز لينا. ارض الشرفة هادي واللي جار عليكم وتجبر بجاه الله وجدودكم فيها يعطر ويزحفوا رجليه. موتوا الحياة هادي اللي نوصيك عليه هما ولادي أسف ونشمة. الا مشاو حتى هجموا علينا هزيهم وهربي وهذا الرزيق عيشيهم به حتى يكبروا ويقدوا على راسهم. الله ينجيكم على لاله يامنه، الله يخليكم في الحياة حتى تكبروا ولادكم في حضانكم. وزيدونا لاله يامنه، الا مشى حتى كتاب المكتوب ما عندي لاين نمشي، الواد اللي داكم يديني. كوني تسمعي الدويجه من الليلة، نبغي نعاسك يكون فياق ورحيلك يكون خفيف. احنا ما بقى عندنا امان ولا وقر، والعديان عيبهم بانوا ناويين على الغدا. عار الله وعارك وليداتي. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لي بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق عني بها أبواب الشر والتعسير، وتكون لي بها ولي ونصير، يا نعم المولى ونعم النصير. سير فراشي تنعس، وقيلا بديتي تكمع. تلكمع والو، الليلة ما كاين نعاس. سير تنعس وخذ راحتك، انا الليلة نشد العسه في موضعك. امتى العبد ينعس وسيدو يعس ولد سيدي؟ اسيدي ما انا سيدك ولا انت عبدي، ياك ديما كنقولها لك. الله يهديك فرجي وخلاص. غنجيب شي دوره ونمشي نعس. حلت ليا جلسه وما جاني نعاس، حاسه بقلبي مفزوع وكبدتي مهزوزة. البلا والباس ما تنجيك منه قلة النعاس. حركوا زيد. ياك قلت لك بلي غنخلي خبارك كتصير بين الدواوير. نفضل نموت ولا نعيش تحت جناح كلب وولد كلب. وإلا كنتي راجل وبدراعك قول لهاد الشمايت يطلقوني وانت تتفرج. كلب ولد بوكيوض ما محتاجش لدراع، حنا هما دراع. صفيناها اليوم كاملين. وشنو قالوه للقبيلة؟ اش عندهم ما يقولوا؟ كانوا طافيين الضوء وسادين البيبان بحال ما كان حدا الزاوية حتى حد من الجيران. كيقولوا الاولين ريحه القطوط على الحيوط كتجري على الفيران، واللي دار الذنب يستاهل العقوبة، والجدام الى طلا يديا نطرحها. وقولوا لجميع القبيلة ما باقيش نسمع سميت ايت القاضي كتخطر، واللي ذكر حسو ما يظلم الا نفسه وما يلوم الا راسو. سمعتي؟ كن هاني يا مولاي، ايت القاضي بحال ما عمرهم كانوا. يا رسول الله قلبنا بدار صفاها على علاها، وهاد الزنيه ما عرفناش كيفاش خرجت لينا. انت غير سكت، انت غير سكت، الله تكون غير هي اللي فلتة ليكم. ذبحها مولاي. خويا مولاي. ها سيدي جاب لك هاد الغزيوله من بنيات تمنسك وتكبر في حضانك. ايوا فرحي وسعدي. ها سيدي ربي ما بغاش يحرمك من عين امي. قولي امي اختي، قولي امي. امي قولي والله الا قالت. واش عرفتي شكون هادي واش تكون؟ شريفه بنت الشرفة، اصل ومعدن. اييه، وملي تكبر وتعرف اصلها واللي جرى لها. سيدي تبرى في كل شيء وحلف حلفه قطعية يقطع لسان كل من نطق وقال ديرها بنت عيد القاضي. شنو كنسمع؟ لا لا سيدي ما قلت والو. بنت من هذه؟ بنت سيدي يا سيدي. هذه بنتك تفلى. ملي تكبر وتسق الخبار وتعرف مجرى غادي تكرهنا. غادي نقطع لسان اللي قال شي كلمة. وعلاه زعما الا كبرات ما غاديش تبقى عاقلة؟ غادي تعقل علينا حنا اللي حلات فينا عينيها. الجرو كيتبع مولاه اللي رباه، ولا عمره كيفكر لا في اصله ولا في فصله. أنا حماد، أنا حماد، أنا حماد، أنا حماد، أنا حماد. هاي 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 تهناو. وراك داير علاش ترجع وليدي يا حماد؟ هاي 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 هاي. زعما انت لا، انا ما شفتش ديك الصليديقه اللي هزيتي البارح من خيمة قرام. اسكت شوية، استر راسك واسترنا. على حصل عندك بوكيود هادشي غادي يغبر لك الشقف. انا اللي غادي نغبر الشقف لهادشي حتى ليلة عرسي ونهدي لعروستي. على التناوي تزوج بالسلامة. ما حطيت العين. ها وعلى بوكيود غادي يخلينا نتزوجوا. على مالو حبسنا؟ لا غير هو وكان خاصك تشوف شي عروسه ما فيها ما يتشاف باش ما يطمعش ليك فيها. العروسة اللي حطيت عليها العين مليحة وبوكيود ما يقدرش ياخذها مني. انا مالك شكون انت؟ انا حمان، انا حمان، والعروسه هي لاله شام. شكون شام؟ اخت بوكيود. واقيلا سخن عليك راسك ولا سخن عليك عمرك. شوف لا باقي تعاود بحال هاد الهضرة واخا بالضحك ما غاتلوم غير راسك. بالضحك؟ على انا كنضحك؟ ياك لاله شامة تيقولوا مسكونة وساكنه عفريت والرجال كاملين خافوا نفروا منها، وخوها بوكيود عاد كيطلب غير اللي يفكوا منها. وانت زعما غتجري على العفريت؟ وبات العفريت. عندك الحق، عندك الحق. العفريت الا شاف خنشوشك غادي يهرب. بالحق الا خيروا لاله شامة بينك وبينه غادي تختار العفريت وما تختارك وجه الطراح. طراح؟ لا إله إلا الله محمد. اش كديري انت والدراري في هاد الخلا في هاد الوقت من الليل؟ العار العار سيدي، خذ كل ما تنكسب خلينا نمشيو بحالنا. خلي رزقك عندك. شكون نتوما؟ سبحان الله، هاد البنية بلي جات وهي كتبكي ما تهدنت ولا هنا غير بين ديك لاله شامة. ايوا خليها تبات فين حضانك الليلة لاله شامة. لا خليها تبات في حضانك انتي، بشوية بشوية راه غادي توالفك، راه مازال صغيرة وإلا حلات عينيها فيك غتربي عليك الكبده. نوضي يا بنتي، نوضي عند امي توفلا. لا بغا نبقى معاك. لا نوضي اليوم وعاوتاني غدا ونجي عندك. لا نوضي، هادي هي امك بنتي، نوضي. وتصبحوا على خير، بقي معنا واحد شوية مازال الحال، وقت النعاس هذا. ايوا بلاتي نتوانس انا وياك. يلاه دادا بلاتي شوية دادا رقوش. لا لا بنتي راه انا مسهوته، يلاه نمشي نحط عضيماتي. الا لا بغاتني مرت سيدي نبقى نقضي لك شي حاجة. الليل هذا ما عندك ما تقضي ليا، غير سيري ترتاحي. انت راه لقيتي اللي ونسك. تحتاجينيش انا. ما قلتي ليش اش من سبه لقى هذاك الطاغية ديال بوكيوط حتى هجم على الزاوية؟ واخا هو ما يحتاج سبه ما تهمو لومه. عندك الحق في هادي، بوكيوض عمره ما كان يزعم يوصل لسيدي، كون ما الخصومة ديال ولدو سيدي اتري مع داك الطاغي ولد الطاغية، وهادي كانت حيله وسباب اللي حلت لعبدو الباب. وهالقبيله اش داروا؟ الكافر بالله يده طويلة، وناس القبيلة ضعاف كثيرتهم حيشهم الخوف، ما مخلي لهم جهد. كمر الميت غير خسارة. شوف اللي فوق التراب، اما اللي تحته ما عندك ما ديري به. الله ياخذ الحق في الدار. ظالم هذا اللي كتقولي عليه ظالم هو اللي غادا تكوني ليه عروسه وترقدي في حضانة. نموت ولا نكون ليك. غادي يجيبوك مبزز منك ليا. نطفي راسي حيه ولا نعيش معك كلب في حالك. غادي يجيبوك مكبله حتى لبين يدي وغندخل بيك، وديك الساعة غنلوحك الكلاب ديالي ديال بصح باش ينهشوك ويفرسوك. اسف ما غاديش تفطر معنا؟ من ديك الليلة الكحله وانا تنحير معاه باش ياكل والو. ديلي انا راه غادي يقدر يبغي ياخذ من عندي. واخا بنتي. درت جهدي باش ما يشوفش دوك العديان اللي تعداو لي على خوه وقتلوا ليه باه وامو، ولكن بلا شك هو عارف اللي جرى وطرا. بسلامته واخا باقي صغير عقلو كبير. ودابا فين غديهم؟ والله الا حارت بيا الدنيا، ما باقي عرفت فين نصد. الا عجبكم الحال هنا انا ما غادي نقول لكم غير مرحبا. لا سيدي ابدر، انت ما درتي غير الخير وحنا ما بغيناش نتقلوا عليك. لا ما غاديش تقلوا عليا. وزيدون انا هاد الوليدات دخلوا لي لخاطري. انت ما تعزلتي هنا غير ما بغيتي صداع وتتقلب على هنا. اللي جابكم لهنا جابني حتى انا. سيدي ايدر هي انت هربان. خود كول ما تبقاش جيعان. الا ما بغيتيش تاخذ من عندي ما غاديش نبقى نتكلم معاك. يلاه. انا عارفك علاش ما قادرش تاكل، ولكن خصنا ناكلو باش نوليو صحاح وكبار ونرجعو نغلبوهم حتى حنا. يلا خود. هذا سرق بيضة وهذا نقاها، هذا سرقها، هذا كلاها. قال لهم هذا فين حقي؟ داه المش. فين هو المش؟ ها طريقو ها طريقو ها طريقو. هيا جا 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 نعم، ياك لاباس؟ فين هي سلطانة؟ ياك ما كاين باس. من اليوم ما تبقاش تعتب على برا. علاه مالها؟ من ديك تراجع تلقى لي داك البركاك ديال لابوكاد وقال لي بلي ولد بوكيوض ناوي يتزوج بنتنا سلطانة. اسكت اسكت ولا دوي بشوية، راه غادي تسمعك سلطانة. سمعتها قبل منكم ودرت اللي خاصني ندير. وشكون قالها لك؟ ولد السيد. فين شافك بنتي؟ قال لي فهاد الصباح وقالها لي. ايوا باش جاوبتيه؟ قلت ليه بلي عمري ما غادا نكون ليه واخا يقتلني. ميمتي مشينا الليلة ديروا لنا دار ولدار عقرام، الليلة ديروا لنا. لا لا لا، الله يهديك الله يهديك، اش بغيتيها تقول ليه؟ وزيتون الله سبحانه وتعالى تيقول في كتابه العزيز: لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا. وإذا كان مكتب الشهادة على أرض هاد الزاوية ما كرهناش. سمعت باللي باغي تتزوج بسلطانة. ايه هب. وكيف دايرة هاد زينة السعد اللي اختارها ولدي؟ زينة يا مولاي، الهدبة كحلة، الحاجب هلال، النيف قمحة، والفم خاتم سليمان. اسكت بركة أخطار. سمعت باللي هاد لالاهم سلطانة هي سبب الفتنة بينك وبين إتري ولد أيت القاضي. كاين هادشي ولا ما كاينش؟ هو ولدي بصح باك سيد القبيلة أو قاضيها، فاصل بين الناس، نجازي الظالم، نعطي المظلوم حقه. إنما نبغي نحكم بالحق وبالعدل ونعاقب الظالم واخا يكون ولدي من لحمي ودمي وصلبي. كاين هادشي أخطر ولا ما كاينش؟ أنا ملي سمعت باللي إتري ولد أيت القاضي مد يدو عليك وقلع سلاحك وحيد لك الكمية ديال جدودك، حكمت عليه بالخطية. وملي عصا وتجبر وما بغاش يدفع اللي عليه، حكم عليه الشرع بالموت. أما أنت يا ولدي، على ما سمعت وعلى حساب ما حكيتي لي بنفسك، حتى أنت ظلمتي ملي قللتي الحياة على بنت سلطانة اللي كان إتري حط عليها العين وباغي يتزوج بها. هادشي علاش حتى انت خصك تاخذ العقوبة ديالك وتستاهل. عقوبتك يا بنغان ما غاديش تتزوج سلطانة بنت أدار، واختار اختار أي بنت من بنات القبيلة، ويشهد عليا أخطار باللي أنا بوكيوط راجل حقاني وخاسي في ماضي، وما نبغيش تزهق شي روح على يديا بالحق ولا موجب شرع. وك الحق، وك الحق، ما درتي غير اللازم اللي يلزم والواجب اللي وجب، واللي عيب عليك ولا نعت فيك يتقطع ليه لسانه ويغزز صباعه بسنانه. هذا ولدي وهذا حكمي عليه. أما هذيك سلطانة باش ما حكمت عليها القبيلة أنا قابل، وأنا قدام رجال القبيلة عبد مشرط لحناك. تسمع ولد سيدي، سلطانة بنت أدار نوضت الفتنة والصداع في القبيلة، داكشي علاش حكم عليها الشرع باش نسوقوها للحبس. تبقى فيه شهر من الايام حتى تربى. يلا رجعوا، لا كلشي حرك. يا بنتي يا بنتي حرك زيد. حتى لين وحنا ساكتين، اليوم عندي وغدا عندكم، اليوم عندي وغدا عندكم، مالكم ساكتين، مالكم ساكتين يا هاد القبيلة، اليوم عندي وغدا عندكم. بنتي بنتي بغيت بنتي بنتي سلطانة بنتي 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 سلطانة بنتي بنتي سلطانة أنا بنتي. الله ياخذ حق الظالم، الله ياخذ حق الظالم. بغيت بنتي بغيت بنتي بغيت بنتي بنتي، الله ياخذ حق الظالم. بنتي مالها كلام الناس. أنا غادي نخوي هاد البلاد. فين عندك يا وليدي تخويها؟ فين فين؟ أرض الله واسعة وعريضة، واللي عنده باب واحد يتسد عليه. سيدي بوكيوض غادي يخليك تخرج من القبيلة. شتي غير مسوق ليا ولا كيسول فيا. داك بوكيوض راه ما كيحملش فيا الشعرة. واخا كنت ما غاديش يخليك تخرج من القبيلة، غادي يخاف من كلام الناس. كلام الناس؟ كون كيهمو كلام الناس ما يجيبش البنت اللي بغى يتزوج ولده ويسجنها عنده. عم الله بحال بنتي فين بايتة يا ربي. انت غادي تاخذ الحق في الظالم، راك كتشوف تهدينا وتشوينا وعافية الطاغي مازال ما بغات تهدى. انت يا سيد ربي غتوقفوا عند حدو. غير صبري يا جا، غير صبري. نصبر؟ كي ندير نصبر؟ واش نصبر على بنتي اللي مدفونة في التراب، ولا نصبر على التشنتيفه اللي خلاتني نشمو فيها ريحتها؟ بقى ما برات كي تما عزتني كيا هي يا ربي. راه القبيلة اتفقوا باش يخليو داك الكافر حتى يتهدن شوية ويتجمعوا ويمشيو عنده يزوقوا فيه. اش من هال القبيلة كلهم ساكتين وحاضرين راسو كيتفرجوا فينا. من بعد قرام وولدو الله يرحمهم ما بقاو رجال، ما بقاو رجال. اش بغيتينا نديرو؟ قد ما نصوتو على العافية تزهر ويحمل الفراق وبيت النار بنتنا اللي فيه. بنتي بنتي. عندهم الحق. زينة زينة خسارة لسانك سليط. ما عرفتش علاش فين ما كانت شي مرا زينة تيكون لسانها طويل، ولا هادشي علاش قالوا حتى زين ما خطاتو الاولى. عرفتي علاش جيت لعندك؟ انا ملي مشيت نعس بقيت كنتقلب في الفراش، ما بغاش يجيني النعاس. قلت مع راسي اجي يا بوكيوض، ياك ما تكون ظلمتي البنت سلطانة وحكمتي عليها بلا موجب شرع، وانا ما كنبغيش الظلم، ما كنحملش الظلم، واخا اللي بعيد عليا كيحسبني جائر وطاغي، ولكن اللي قرب مني كيلقاني حنين حنين وحقاني. يا سلطانة ما يكونش راس قاسح، أما حسن دوزي الليلة في المقصورة. ولا دوزي شهر في المطمورة؟ نفضل ندوز عمري كله في المطمورة ولا نخليك تمس مني شعرة وحدة. وشكون قال لك غادي نمس منك شي شعرة؟ بالحق ما غاديش نخسر لك خاطرك، حتى انا غادي نامرهم يجيو ينزلوا يماك المطمورة حتى ترشاي وترباي وتولي تبوسي قدامي، وديك الساعة غادي تبوسي التراب ديال رجليا يا طويلة اللسان يا وجه القهرة. شوف تركز مزيان تما في هذيك النقطة، غتضرب بلا ما تردد. يلا ديما خصك تضرب في القنت، فهمتي كيفاش؟ شوف شوف مزيان، شوف مزيان من هنايا، هذيك ضروري من هنا. كنشدو النبله مزيان وكنحدو النقطة ديالنا بحال اللي العدو حداك، فهمتي؟ هاك يلا عجبك؟ يلا ولدي وري لامي، وري وري اخويتي. وي شوفي تتنقش من الشايبات ليا. شحال زوينة بحال بنيتي. زيد غتمشي عند داركوش وغتقول لها تصايب لك الرزه مزيان. يلا لا داركوش صايبي لي رزه مزيان. انت تفلا هالبنيه ولفتك وولفتيها، خلاها مولاها الله يرحمه عليها كلمة سور الرمل لا تعليه لا يغرك ساسو، وولد الناس لا تربيه تولف عليه كبر ويولي لناسو. حيانا يتفلاو فين هما ناسو، زيدي عليهم ناسي حتى هما. حمدي الله اللي لقيتي ونيسك حالك بحال حالو. الله يهديك تفلا، دمعة ندامة وكلمة خسارة ما يقلعو هم يفاجيو غم. سوليني انا شحال بكيت. نهار كبير هذا. زيد زيد دخل. قول اش باغي تقول هنا؟ بغيت ندوي معاك في واحد الموضوع. اخبار الخير. كل خير. بغيت غير توصل لي في واحد القضية. ياك ما عند سيدي بوكيوض وبحلاوتك. اجا عمو انا جيت. وعدني لك اكثر من هادشي. اش من قضية؟ بغيت نطلب يد لاله شامة. يد من؟ لاله شامة. واش حماقيتي؟ تقدر انت على شروط سيدي بوكيوض؟ فوتها لديك الجهة. اها يا طيح على شي كنز. كنز؟ المهم انت تعرف كيفاش تتصرف. احيل عليك النمس. جمع. كيف قلت لك حلاوتك موجودة. ناخذ العربون هو الاول، وانا غادي نشوف كيفاش نوصلها ليه، واللي ليها ليها، يا ربحه يا ذبحه. ذبحه؟ هذا راه غير تسبيق. تسبيق؟ اش كتقول يا اخ طاهر؟ اش كتقول؟ انا بوكيوض بقدي وقامتي وجلالة قدري ومقامي نعطي اختي شامة الحمان؟ هذا خرج على العقل هذا. واش بغاني نقطع لباباه الراس ولا اش ندير ليه؟ ما دير ليه والو يا مولاي، حمان معقول شارب عقله. اش هو بغيت ندير انا بالمعقول ديالو ويمشي يعطيني باتساع؟ من ناحية شروطك هو قال لي بلي قادر يوفيها كاملة، وقادر يعطي داكشي اللي عطاو العرسان اللي سبقوه ويفوتهم ليه. هي بالمسخوط لا مشيت خيره. من ناحية لام لا ما مولاي، انا كيبان لي طايح على شي كنز. كنز؟ ومنين هادشي؟ هادشي نخليه من بعد، وافق انت باش يخرج الكنز اللي عنده. ولكن شامة، ولكن مولاي حدك تما خطر، هذيك راها اختي. اسمح لي يا مولاي، مولاتي شامة مريضه وكيبان لي كاع ما غادي يكمل هذا الزواج. المهم هو نفوزوا حنا بالكنز اللي عنده، والمزغوب يصرف المكتوب بحالو بحال خوتو العرسان اللي سبقوه. دواء دعاوي البلا درتيها بصح، شاط عليك رزقك وبغيتي ترصدو عجمي لاله شامة. ماشي شغلك. ماشي شغلي؟ اييه هاكا فمي هاكا فمي، ماشي شغلي يا خويا. انا غادي نقطع الغاك، ما باقي ندوي معاك، ما باقي نطوف في ساحتك، باش الا بغى يصيفطك بوكلو شي دقه ما تجيش فيا. يا كاهنون وعقال ما كتقول، عندك غير تولي تبوس لي يدي وتسنى امتى نسيب بوكيوض يدوي معاك. عندك الصح. ما باقي غدوي، ما باقي غتكلم، غتزيزن، غادي يتقال عليك لسانك ملي يضربوك جنون لاله شامة ويصبت لك سيدي بوكيوض في الرزيق اللي تكساب. ما غتولي ما انت بديالك بقى كيف تيقولوا، ما انت بوجهك تنقى. بقاو تنقى. ودابا اللي عطا الله عطاه. وضحك انت، ضحك انت اللي واتتك الضحكة. مهمين شاقوا في الغسالة اللي كان عا حواز عند سيدي وما يقدش يهز عينو حتى في الخادم ولا يطول لسانو، وعلى من؟ على لاله شامة بنت القاع والباع والشفا من دراع. ويلي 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 خايبة التعويله ويلي. ابدا ما يبصروا الصغار حتى كيخسرهم الكبار، هذه ما ياخذك فيها شك. خلاتها امي الله يرحمها عليها كلمة كانت كتقولها على با، لا يطيحها لي فودن، سبقات لي الشنكه وتلات لي الشنته، وهذا ما غيجرى لخويا بوكيوض، قد ما بقى غادي يموت مشموت، وها انتي ها انا. برا يلبس عليه وفي عار الله، اليد اللي تمد ليه تقطع في الخفا والسيف اللي تجبد عليه تحفة. غتشدو هاد العصا بحال اللي كتشدو السيف. غادي نعلمكم كيفاش تدافعوا على ريوسكم، ولكن غير بالعقل. التمرين اللي درت لكم اليوم غير باش تعرفوا تتحكموا في العصا مزيان. اضرب مزيان، ضرب ضرب مزيان. مرشا شنو هادشي؟ ضربي مزيان. عمي عيت. دابا تعلمي وتولفي، ما تبقاش يدك تضرك. هذيك عمرها ما تعلم. بصح نسى عمي عمرني ما نتعلم. لا تبارك الله عليكم بجوج، ومازال غادي نعلمكم تضربوا حتى نتوما بالسيف وبالخنجر، وكيفاش حتى تدافعوا على ريوسكم، ولكن غير بالعقل. وهينو تا القصار انا يدوت مريحين، يلا تقصر شي شوية. كنفكر في هذاك الخلا ديال الحمان. تا مالو حمان مالو؟ تا حمان لا مشى تقضى على عفريت لاله شامة، غادي نسميو سيف دور يازع. والله يسلك هاد الليلة وخلاص. غنسولك واش بصح نيت لاله شامة ساكنة شي عفريت؟ كيقولوا. انا والله الا لا شداتني تبوريش. قول لي الدويجه. نعم سيدي إدر. كتعرفي البوكيوض مزيان؟ الله ينجيني منهم، غير كنسمع عليهم. بغيت نسولك على شي ناس تما في دار بوكيوض نيت. خت بوكيوض لاله شامة كنسمع عليها، تقولوا بلي ساكنها جن. بسم الله الرحمن الرحيم. ساكنها جن؟ كيقولوا مثقفها ومن عليها الزواج شحال هذا من عام. هي مازال ما تزوجتش؟ لا. وعلاش؟ نوض نوض نوض، شوف شي حنبل متين وشي رجاله صحاح. وعلاش؟ باش لا مشاو الجنون تلاحو حمان من الدربوز نقدروا نشقموه. ورا الحرام ثقيل، غادي نقدر ونشاقمو زعما. داكشي علاش قلت لك شوف شي رجاله صحاح ماشي قاضيين بحالك. يلا سير بحالك. يلا معايا ونمشي. مولف نمشي معاك؟ وانا راه خايف، انت اللي جبتي لي حسن الله ينصر مع الحق، باغي تصيفطني بوحدي باش يفرزوني في الطريق ياك. بكري عولنا عليك هكا على الرجله. سير سير هاك زيد. وشوف راه الرجله مع بنادم ماشي مع الجنونه هاينو. قلت لك زيد بحالك ولا نوض نوريك الرجله مع من. يلا زيد. هي قول لي كنتي غادي تناسب مع داك الظالم. كيف ترى وجرى اللي ما تزوجتيش بلا لا شامة؟ هذيك قصة طويلة غادي نحكيها لك ملي يجي وقتها. ما كناكلش الكرعين. رجعتي لكلامي دابا حمان؟ ندمت اخويا. مازال ما شتي والو. بلاتي فضي سيدي بوكيوض من المشكلة ديال لاله شامة، هاو يجي يتحاسب معاك. اش بغاني ندير ليه؟ اش بغاني نتحارب مع الجنون؟ ولا يا خلا غادي يحاسبك على النبايل شا والدمالج شا والذهب والفضة اللي هديتيهم لاله شامة منين جاوك ووقت سرقتيهم. فهمتي عندك الحق. انا غادي نرجع لكلامك، ما انا بديالي لقاه، ما انا بوجهي تنقاه. شكون؟ فين غادي؟ فين غادي يا مسخوط؟ ناس ناس دير براسك باقي مقلوب. شفتي يا لاله شامة هذاك الزغبي كون ما لقى الرجال شقموه كون راه هو دابا في الروضة. لا لا اختي هادشي ما مسلكش، انا خفت غير شي نهار نتفضحوا وزيدون حتى لين وحنا نتفلاو على العرسان. انت يا لاله تهلاي ليا غير في دوك الكريوعات والقرينات ويدير الله خير. لا يخطك عليا تفلا. اشامه اشامه راه العمر كيجري وانت كتضيعي في شبابك. وشنو بغيتيني ندير؟ نتزوج وانا ما عارفه لا حي لا ميت، وحتى الا كان باقي حي اش بيديك ما ديري؟ راه عمر بوكيوط ما غادي يخليك تزوجي بيه. حتى انا ما عمرني ما غادي نتزوج بشي واحد من غيره، وعدته وما عمرني ما غادي ندخل العهد. يعلم الله بخويا مسكين فين تلات به ليا وشنو جرى ليه حتى هو. هادشي اللي مدبل عودي وشاطن بالي كنفكر فيه بالليل والنهار، ديما حاجة قدام عيني. عزونا واحد شامة والصبر حيلة اللي ما عنده حيله. تالين وحنا صابرين تمنيت الموت وخفت لا نموت قبل لا نسمع خبارو. ايوا راه كاسك بعدا نسخنو ليك. صباح الخير مولاي. صباح الويل، صباح النحس. ضحكتي فيا الناس بعد قصوحية الراس، امرك حيرني. عرفت واش ساكنك عفريت بصح ولا غير كتباطي عليا؟ سول اللي شافوه. لو يظهر ليا. شنو غدير ليه؟ غتقتلو ولا غتسجنو في المسامر؟ غادي ندير فيه شرع يديا، بالحق حتى نسالي ليك ونسالي لهاد الجن ديالك. صباح الخير الدويجه. صباح الخير. صباح مبشور سيدي إدر. حتى قلبي فرحان. داكشي اللي بغينا. واخا انا باقية مقلقة عليك شي شوية. علاش؟ حنا مساكن اللي في المزيوده خويناه ليك، وانت عمرك ما قلتي لينا بلي كتعرف بوكيوض ولا عندك شي صله به حتى البارح. عندك الحق تقلقي عليا ولا تلوميني، ولكن انا قصتي مع بوكيوض طويلة، الا جيت نحكيها لك خصني ليها شحال من ليلة وليلة. واخا ما باقيش كنحمل نسمع حس هذاك الظالم، بغيت نعرف حكايتك معاه. دابا تجي الوقيته فاش نحكيها لك انت والدراري، حتى هما بغيتهم يعرفوها. باغي نسمع الحقيقة ونعرف شنو جرى بالتفصيل. حمان ما نقدرش نقول لك، ما نقدرش نقول لك، انا بالله وبسرعة معاهم. شنو اللي ما تقدرش تقول؟ حتى مولاي انا شفت مولاي. شنو شفتي؟ تكلم، شنو شفتي؟ ما شفت والو. ومني ما شفتي والو يا سخط الوالدين، اش داك تلوح راسك من الدربوش؟ تكلم. دخلت مولاي عند النشامه كنا السمن العسل، حسيت بالغاشي قاصدني وانا لوعد الباب، ما عرفتش شكون اللي دفعني في الدربوز حتى لقيت راسي في اللعبانه. واش غادي تتكلم يا مسخوط الوالدين بلا ترهبين؟ خليني من الطبوحيط ديالك ولا غادي نحيد لك حباب عينيك. تكلم. الله ربي عيني. واش عرفتي هذا شكون؟ انا فرع من شجرة عم محمد خلف. وانت الشفا انت سيدي اقراب. بقى فيا ولدي اسف ومسكين، من نهار جرى داك الواقع في جنب الواد وهو ساكت، ما بقى بغى يتكلم ولا يهضر. ما عندكش مناش تخافي، هو دابا راه برد واحدة من حرايرو، ولكن هو باقي صغير على هادشي اللي دار. ما صغير ما والو، انت فمك قلتيها ملي عاد جيتو. ياك ما بقى فيك الحال؟ ولا انت ما ظلمتيش، ولد بوكيوض يستاهل يموت. ما بقاش فيا الحال حيت قتلته، ولكني بقى فيا الحال حيت مات. ما فهمتش. ما كانش خاصو يموت دغيا، بغا شوية يتعذب. وحتى دابا راه عند الله غادي يعذبو. غادي نربطوه مع العود ديالو ونخليه يرجع بيه عند باه باش نقطع قلبه كما كيتقطع قلبي. اللي امر بها ولد الشرفة هي اللي ما تعاودش. بغيت بنتي، بغيت بنتي سلطانه. حرام عليك يا عذر تخليني نموت بلا ما نشوف بنتي، ما مسامحاش ليك. اش بدي ندير يا هشام ما درتوش؟ رجع لي رغبو. انا مشيت لعنده وقال لي حتى الغدا. عارفاك عزيز عليك راسك، ما ترضاش تحلي على رجليه وتزوق فيه. شقدات لك قصحية الراس، علاش ما ديرهاش ومشي تفك بنتنا وتهنيني من هذا الروح اللي وحل لي في حقي. ما بغيت نطلع ولا تبت نشوف بنتي. غير بشوية عليك، غير بشوية عليك. صافي غدا غادي نمشي لعندو، ما غادي نجي حتى نجيب بنتي سلطانة في يدي. واخا يطلب عمري فدية، واخا يطلب عمري فدية. بشوية عليك، بشوية. اجي قول لي يا اخ طار، بنغان ما بقاش عجبني هاد الايام، ما عرفتو فين ولا غاطس، وحتى انت غفلتي عليه، ما بقيتيش كتجيب لي اخبارو. ما غفلت عليه والو مولاي، غير انت ما بقيتيش سولتيني عليه. هي عرفتي فين غابر؟ في العزيب. كنت كل نهار كنطلع عليه، ولكن بين البارح واليوم تدهيت عليه لداك الشيء اللي وقع لمولاتي شامة. العزيب شتي كجدر في العزيب؟ ما خفاك مولاي، سيدي بنغان كانت كتعجبو بنت أدار بزاف، ملي انت حبستيها وحرزتي عليه باش ما يتزوجش بها غضب ومشى للعزيب عند صحابو يتلف. أدار أدار بنت أدار، ديك العاصية من جبد البلا. فكرتيني يا مولاي، اش درتي مع باها؟ اش بغيت ندير؟ اش ظهر لك انت اخ طار؟ بيني وبينك مولاي، أدار كتافو بردو، وحتى بنتو ما عندك ما دير بها، هي غير حيلة وسباب. مازال يا اخ طار، مازال بغيت نمرمط وجهه في التراب ونطيح الشان ديال قبيلة أكوران. غادي تطيح الشان من هما مولاي، غير كون هاني، غادي ننزلوه الأرض ونخليوه يهز عار بنته بيديه ويبرح بيه بين القبائل. بنتي غلطات مولاي، دابا جيت نفديها بعمري، خليها تمشي تشوف جداتها، راه روحها معلقة ما بين الأرض والسماء. سير عطيني ابتسامة، شحال عزيز عليكم التمسكين والترهبين، عمرك اللي باغي تفديها بيه ما عندي ما ندير بيه. انا اللي كيهمني هو انت. حبسني في مطحة مولاي. سيدي بوكيود ما غيحبسك لا انت ولا بنتك، غتخرجوا من هنا صحاح بصح. ولكن بشرط صغير، لا تخرج بنتك من هنا بالبراح، وانت يا سيدي أدار اللي غادي تبرح وغادي تقول بفمك سيدي بوكيود ما ظلم حد. هذا يا ناس عاري فوق راسي، بنتي سلطانة نكست لي راسي قدام ناس القبيلة. هذا يا ناس عاري فوق راسي، مولاي بوكيود ما ظلم حد، بنتي سلطانة نكست لي راسي، مولاي بوكيود ما ظلم حد. هذا يا ناس عاري فوق راسي. سمح لي يا با. لا بنتي، انت اللي تسمحي لي. ما عليك والو، انت غير بغيتي تفك روح امي حنا الله يرحمها اللي كانت واحله. انا قبلها وقبلك رايت، ما كنت نقتل ذاك الطاغي اللي ظلم، ولكن دابا ملي خرجتي من القلعة غادي نتعرض ليه ونذبحو من الودن حتى الودن. ما كاين لا شابه، انت اللي بقيتي ليا. انا طاح بنتي، طاح وسط القبيلة، فمي برحت، الناس كلهم عارفين، ما كاينش المرة اللي دخلت لدار بوكيوض وخرجت سليمة. انت ما عليك والو بنتي، انت ما عليك والو، انت غير ضحية، انت غير ضحية بنتي. بغيتك تعرف ابا بلي بنتك سلطانة كيما دخلت لدار بوكيوض خرجت منها. والكلب ما خليتوش يمس مني حتى شعره. ثق بيا با، بنتك سلطانة هي. عارفة بلي الناس القبيلة ما غاديش يثيقوا بيا، هادشي علاش بغيت نطلبك نهزو ريوسنا ونخويو هاد الارض، نمشيو عند خوالي نحقو المرحومة رجاها اللي تمناتو هي حية. هنا لا ما بقى لا شان ولا امان. نتوما غتسناو الدنيا مقلوبة، ما جايبين الدنيا اخبار. اش كاين خطر؟ دواء خطر، سيدي بينا غنقتلوه، قتلوه العديان. تحرك. شوفوا هنا، ديما العصا كنشدوها من هنا ماشي من هنا، ديما كنفوتوا الراس شوية وكنقبطوها، ولكن مني كنضربو حرام جنبي. صافي؟ تبارك الله عليك، مزيان. يلا عاودوها. حبسوا. تلايمو القبايل سربة تبع سربة، ملي كبات الخيل على الخيل كلها دار جهدو وبين ما عنده. تقدم عودي العود عودي ومسيسو بيدي، بعدت من السربة القدام، درت شي لعبات زرتو ليالات. غير سالينا صيفط ليا بوكيوط، جلسني حداه، تهلا فيا وكبر بيا. بالحق كان غرضو نولي واحد من رجالو، وانا رفضت نحط يدي في يد واحد قاطع يدو من يد الرحمن، يظلم وينهب ويقتل الروح بالاسباب. وملي ما قبلتيش تخضع ليه وتخدم عنده كان هذا هو سبب العداوة بيناتكم. ماشي غير هذا، وكان نظرة عين ما كانت في الحسبان. من شامة خدت بوكيوط، وقعتني في غرامها، وبدينا مرة مرة كنتلاقاو خصنا. ما بغيتكش يا جماعة تبقاي تخاطري براسك بحال هكا. وشنو المعمول؟ نطلب يدك من خوك بوكيوط. محال واش يقبل؟ حيت ما طوعتوش ووليت الصفو، ولا حيت ما عندي لا مال ولا جاه. انا شامة شريف عفيف بعزي وعنايتي فوق راسي. خويا ما كيهمو لا كرامة ولا شرف، اللي كيهمو هو المال. هذا علاش ما بغيت نزعمك تجي لعندو، حيت عارفه جوابه. وشنو بغيتيني ندير؟ ندير يدي في يدك وارض الله واسعة. لا شامة، ركبت الهبال اللي في راسي، تحديت شامة ومشيت عند الظالم. ضحك عليا هو والكلاب اللي دايرين به، وامر باش نترمى في الحبس. كانت ايام في الحبس كحلة ظلام، ما عرفتش شنو صار بهلي. بقيت منسي في حبسي، عندي كيف الليل كيف النهار، ما بقيتش عارف نحسب الايام. وشعبي الناس بالله مت ورشيت، واهلي قطعوا الياس الا شامة. كانت مرة كترشي حراس باش يعطيوني الماء والماكله. راه كلشي واجد، راه وصيت العساسه باش يهربوك مع الفجر، ما عندكم لاش تخاف. هاك خذ هاد البركة تعاونك. ما نقدرش نهرب ونخليك. وانا ما كرهتش نمشي معاك، ولاني الظالم ما غاديش يوقرنا، غيتبعنا هو ورجالو فين ما مشينا، وخاصك تهرب هاد الليلة حدهم مشغولين مع العرس. هربت في الليلة اللي كان بوكيوط فرحان بعروسته الجديدة، ورجالو كلهم مشغولين. جيت لهنا وبديت كنخمم كيفاش غادي نرجع للقلعه باش نفك شامة ونهرب والدي حتى هما من ظلم الطاغية. دازت الايام وبديت كنصادف الخبار على لسان السواقة والعطاره اللي دوزتهم الطريق من لهنا. خبروني بلا العروسة اللي كانت مغصوبه ليلة هروبي هي اختي توفلا، تزوجها بوكيوض بزز منها. وملي عرف الظالم بلي انا هربت امر باش يتعذب با حتى مات تحت العصا، ومن وراه ماتت امي بالفقصه. من هذاك النهار حلفت حلفه قطعية باش نرجع نفدي طاري بيديا. هادشي كله كنتي كامل في قلبك وسكت عليه. ما بغيتش نزيد همي على همكم. دابا همنا واحد وعدونا واحد. عدونا ما يتهد ما يتحد، حتى انا يدي في يديكم. نفدي طاري في اللي تعدى وظلم. طلبوا الله يعاوننا يستر امرنا وينصرنا على الظالم. سمعتي على هاد الناس الغراب اللي حطوا حالهم في القبيلة؟ كيقولوا واقيلا شي عشابه ما وقابله. لا انا سمعت باللي بوهالي من هالحكمه وبركته من النهار الاول باينة. وما وما البوكيوض ما جرب بركتهم، لعل وعسى يلقاو الدود اللي كياكل رجليه شي دواء. ايوه اجي لنا ذاك الفزغول. غادي تقيل عليك نجمة. اخر مرة نسمعك كتمازح معاها، واش كتفهم؟ وما تنساش باللي هذيك راه اختك. ماشي اختي، بنت اكران هذيك. اش كنسمع؟ اش كتقول؟ عارف حكايتها وناوي ملي نكبر نتزوجها. اش كتقول؟ اش كتقول يا ولد حليمة؟ واش مرادك تضحك فيا الناس؟ بالحق الا مازال تعاود بحال هاد الهضرة غادي نقطع ليك داك اللسان. اش من لسان؟ غادي نقطع ليك داك الراس العمر بتاع حراميات. ما عرفت كلمة من خرجتي يا المسخوط. هاد الفرع من هاد الشجرة. اي هاي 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 هاي، ما باقيش كتحدى ولد حليمة. بالحق الا تصروك ولا خوالك سير قول لهم يسولوا امك على والديهم نهار ضربتهم النفس شنو صار بهم. كل شيء في خباري، وفي خباري باللي حتى واحد فينا ما هو من صلبك، حيت عاقر ما كتولدش. يوم اللي كل شيء في خبارك سير غبر من قدامي، سير اعطيني باتساع جمعوا عليا كداولكم ورحيلكم انتم وامكم وديروا ما داروا ولاد الرقية. درك عليا تمارت. هي اللي ما تعاودش. لعنة الله عليك سخوت الوالدين. الله سيدي، الله يشافيك. عجبتوني في الخدمة ديالكم، تبارك الله عليكم. وقيلا الا قدرنا شغلنا على جينا لهنا نكملوا في الطريق. واش فيها من عيب؟ خلاها مولاها. اللهم قبر غريب ولا شكوره خاوية. اودي كلشي من عندك عمي الدر، علمتيني كتير، خيرك ما عمرني نساه. سلطانه فين تعطلتي؟ تهونا عليك. مشيت عند لاله عبوش. لاله عبوش باقا مسكينه حيه؟ باقا حيه، ولكن ما كتنوضش من الفراش، مقابلها غير مرات ولدها. بالعيد مسكين. عاودوا لي كل شيء وقالوا لي غير قضيو حاجة. الناس كلهم سنانهم على بوكيو الدرا، وقال لي سي بالعيد غير نحلوا الباب، وراه جماعة السي إتري الله يرحمه باقين عند الكلمة، وراه طلع ليهم الخوف في الراس، عياو من عيش الدل، وكل واحد بسلاحه محزم، وكيتسناو منا غير الإشارة. قول لي يا خطار، منين قبيلة جواد خياتي هادو؟ كيقولوا نعم سيدي من أرض سيدي محاولي، معاهم بركة الشرفة، وجايبين معاهم شل عشوب، والناس دايرة عليهم كبه. وحتى انا نعم مولاي خديت ما عندهم شي عشوب من المرا ديالي، ما خفاك 3 ايام وهي كتوجع. البارحة تصابت بالراحة ونعست شي شوية. عندك يا اخ، عندك يا خطر يكون شي دجال. ما بانش ليا فيهم التخرشيش، ولا بغيتي يا مولاي نجيب لك العمى حتى لبين يديك، جربوا على الدا ديالك لعل وعسى. واش بان لك البصير؟ هادشي غادي يبرا ولا لا؟ غادي يبرا باذن الله، داويت ما اكثر منه. على شحال تقريبا؟ خبرني يا البصير. كل شيء باذن الله، ولكن غادي يقدر ياخذ شوية ديال الايام، لحقاش كيف قلت لك خصو بعدا يتنقى عاد نداوي فيه. واخا انا غير كنت دايز من ارضكم، حيت كيتسناو فيا شي ناس صيفطوا ليا باغيين نداوي ليهم واحد السيدة ملبوسه لابسها واحد الجن كافر، ما خلاها يا مولاي لا تزوج ولا تكسب صحة. الحق ما يسالش، انت الاول. نفهم من كلامك كداوي حتى من الجن؟ نديرو السباب والكمال على الله. بسم الله، يلا هرا. شامة بنت شافية، الخط عندك غريب وصعيب. عندي الموانع والعرض، هادشي كلكم كتقولوه. بالحق اللي فيه مزيان هو أول دنيء آخر وطيء. ما قلتي والو الشريف. قلبك صافي ولكن مهمومة، همك محبوب بعيد وغابنك واحد من لحمك ودمك، سجنك ظالم ما مخليش للريح من يدوز ليك. سمعك بوكيوض يقطع لك لسانك. لسان مجذوب مع لا حراس. باغا تعرفي خبر محبوبك، واش باقي حي ولا مات، واش مازال كيبغيك ولا شاف من غيرك. قولي هادشي كاين ولا ما كاينش؟ هادشي الناس كلهم عارفينه، وبلاش كيكونوا حكاو ليك. ما دايرة نيه، ولكن ما كاين باس. دمعت عينيك صدقات كلامي. كيفاش شتي دمعت عينيا وانت بصير؟ واخا مكفوف قلبي بلي في قلبك خبير. شكون انت؟ هز راسك وشوف فيا. دابا يسمعنا شي حد. كنت خايفة سيدي إدر، الحق الحمد لله اللي بوكيوض ما عرفكش. تحكمت في راسي غير بزز، اما كنت باغي نتلاح عليه ونغرس فيه طفاري وسناني ناخذ منه طاري. وعلاش اللي ما نديروش ليه السم في الدواء يموت ونتهناو منه؟ لا، انا باغي ناخذ طاري بيدي، ما يتهنى خاطري حتى يسيل دمه. عندكم ديروا رايكم بلا شوار، ماشي غير حنا اللي باغيين ناخذوا الطار، القبيلة كاملة. وعلاش ما تقولوش القبايل اللي دايرين بينا حتى هما؟ انا درت لازم عمي إدر، ومشيت اليوم لعند جابر وموسى كيف قلتي ليا، وراهم واجدين وكيتسناو. مزيان، بالحق خصنا نحضيو من الشمشمه ديال بوكيوض، هما اللي شفتهم مازال على بال. اما هو الخريف بدا كيوصل عليه وراقو دبلات. ما نقدرش نوصف لك كيفاش حسيت ديك الساعة اختي توفلا. تمنيت لو كان يكون حدايا دابا نقلع منه شوقي ونشم في ريحه امي والله يرحمهم. غير بشوية لا زربه على صلاح. يا خويا عندك الصح، عندك الصح. فمي اللي دارها ليا، نطقت وقلت اخطر يدخل يجرب هذاك الحكيم. انت هذاك الفم عندك خصو يتهدم ويتردم تردم باش يلاه يتذب شوية. انا على ما بالي يقدر هذا الحكيم يشافيه، لحقاش هو راه ماشي غير عشاب كيخلط العشوب، عنده شي بركة. دا اللي ما داواتو حتى عشبه كيدير ليه السبوب. هو اللي براس ديك بوكيوض ويوقف على رجليه ويرجع لديدان وعيدان تاني يشط بينا الارض. ولا نسيتي اش كان مدوز علينا؟ انا بصراحة ما كيهمني لا بوكيوض ولا ابو الريح، بغيت غير نلقى السبه باش يدخل هذاك المجذوب لهنا. لحقاش الا ما داواش بوكيوض ما فيها شك غادي يلقى شي دوا لاله شامة مسكينه ويحيد من هذاك الجن اللي ساكن فيها. سولتيش واش عنده شي سبوب ولا عشوب لقلة العقل؟ إيه سمعتهم كيقولوا باللي عنده حبه الفهامه. وكاين منا شي قنطار لعل وعسى تولي تخمم وما تحل هذاك الفم. قول لي يا الشريف، وانا زعما ما تهش ليا الخط وتشوف واش عندي. كلامي يا سيدي على طرف لساني، كنتسنى منك غير الاشارة. قول، بدا وقول كل شيء، ما عندك ما تخبي عليا. العيون كلها مرشوقه فيك وكل شيء الغط عليك، ولكني صورك عالية وحتى حد ما يقدر يوصل ليك، ولكني باينة يد خاينه منك وليك، تايق فيها وقريبه ليك، هي اللي هزه سلاحها وعلى الشر مدمرة ليك، وقد ما طال الزمان غادي يطعنك. قول لي يد من هادي غادي نبطرها قبل ما تمد ليا. قول الشريف. السميات ما يخرجوا من فمي، انا مبرقم وانت فاهمه مولاي. هذا ذكر ماشي هو انت تتشاور معاه وتدير بريو، عنده علامة في وجهه، شامة وشارب ولا لحية مرشومة بالشيب. اش بغيت تقول؟ اش بغيت تقول الشريف؟ البوهالي ما عنده ما يقول، هو غير خشبة ولسانه ملك الجواد. هذا اللي وصفنا لك مولاي ما هو من دمك ما يقرب ليك، دايرو دراعك اليمن، إلا ما بالتيش بيه غادي نسفك اليوم قبل غدا. وشنو كان كيتسنى عليا زعما؟ كان ناوي المرضي نخرك، ايوا لاني دابا مني بانت العلامة عاد خايفك تبرا. غادي نتعشى بيه قبل ما يفطر بيا. عرفتها مولاي؟ وشكون؟ شكون من غيره هو؟ شكون من غيره هو؟ لا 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 بلاش كذا هبل، ملي تبع كلام مجذوب ولا خاطر في الحبس، هذا راه ما عنده عقل. يلا خويا نهزو ريوسنا ونرحلو قبل ما يفضحنا داك المجذوب ويتبعنا الاخاتار. في الحقيقة انا ما سخيتش. يا الهبيل، حار ولادو هربوا منه، بقى غير حنا. ولا باغي تبقى تيدخلك في الحبس؟ الحبس؟ لا لا خويا. يلا نهربوا، بوكيوض راه ولا كيدير هذاك الشيء اللي قال ليه البوهالي. ها هو البرهان بدا يبان، بقى لك غير حاجة واحدة. أنا وقف علي الواقف البارح بالليل وقال لي لازمك دير المعروف، يعني تذبح الذبيحة الكبيرة وتحل بيبان الدار بربعة وتعرض على ناس القبايل كاملين وتطلب منهم السماحة. اش كتقول؟ اش كتقول يا هذا الرجل؟ إلا مشيت حتى درتها غادي تنزل هيبتي قدام الناس. وصحتك إلا كلا الدود رجليك اش غادي يبقى عندك مازال من هبة؟ وإلا درتها غادي نوقف على رجليا. في ساعتك الأمر يتصفى، ولكن خاصك تحل بيبان الدار كاملين ورجالك يحطوا سلاحهم ويدوزوا نهار ديال السلم والسلام. اش كتقول؟ واش حمقيتي ولا باغي تحمقني معاك؟ انا غير كنطق وانت دير ما بغيتي. واش عرفتي اش غادي يديروا فيا العديان الا مشيت حتى حيدت السلاح وحليت البيبان؟ ما عندك مناش تخاف مادام غادي تطلب منهم السماحة، وكيف كيقول المثال اللي غلب يعف. اللهم تستعفى لهم وتكرمهم حتى يغلب خيرك شرهم وتجنب عارهم، ولا تبقى حتى يتعروا كتافك كتر وانت زايد غير في الكبر وما تصيب باش تدافع على نفسك ملي يبغيو يفديو فيك كترهم. البارحة بوكيوض كانت ليام ايامك. اللي طلبتيها تحضر قدامك. كانوا الحرار عبيدك والسياد خدامك. اللي كنتي مسرج البركي تصول وتجول تهدم وتردم، قتلتي الارواح وسيلتي الدم. واليوم دارت الدورة وجات النوبة وانت ضعيف وعديم. طلب العفو، طلب العفو ونوي التوبة. ما يدوم غير ربي الكريم. اما الدنيا فايتة باللي فيها يا الخشين، غير ديرها فين تجيك راها محسوبة. اليوم ليك وغدا عليك، نهار شواري مايل ونهار البرد عم قلوبة. هزوني هزوا بيا المحمل، خطفوني دخلوني للداخل. راه ملي بدا هاد قليل البصر كيرخي وكيهضر شميت في كلامو لحد الغلا. راني تكلمت معاكم، مالكم مستوحين؟ اش كتساينوا؟ ولاش مازال واقفين؟ ولا في داركم وليتو خايفين؟ هزوني هزوني هزوا فيا المحمل. عشتي يا بوكيوض ما يدوم حال. ملي خطاوك رجليك عبيدك عصاو ورجالك تخلاو وحتى ولادك سامحوا فيك ومشاو، ودرك ما داروا بيك غير اللي درتي فيهم العار وكيتسالوك التار. اسفوا اسفوا ولد ابو اللهب، عرس من الشجرة ديال عيد القاضي اللي عند راسك قطعتي ليها الغرس وقلعتيها من الجدر، ونسيتي بلي هما عرق صافي ما يفنى والله طيبة ما تخرف. وهاد الحاضرين يمكن كاع ما عرفتيهم، حيت اللي درتي فيهم العار كتار. هادوك هما قبيلة ولاد اليزيد، وهادو ولاد جابر، وهادو ولاد حمو، وهادو ولاد موسى. وانا يا سيدي مولاي سلطانه، سلطانه اللي كحلتي ليها سعادة وما رميتيش شرفها في التراب. درتيها بيا، درتيها بيا يا البصير. انا ماشي بصير، انا نسيبك. ادر خوتو في الله، ولد الخيال اللي قتلته بلا شفقة ولا رحمه. دابا عاد فهمت، دابا عاد فهمت علاش تلميتو كاملين وجيتو من تحت الريح. حفرتو وغرقتو وفرشتو ليا التسريح. أنا حقا غرني الشيطان وكان اللي كان. دابا هاني قدامكم، الري ريكم، ديروا اللي يرضيكم. هاني بين يديكم، هاني بين يديكم. غير اللي فيه يكفيه، غادي نخليو عارو عنده وتارو حدو حدو. حاشا واش ولادني يوسخوا يديهم من دمك. وانتم يا جماعة الخير تضروا الملح على الجرح، خليو الدبرة تبرى. هذا نهار كبير، عليو علم الفرح. زمان الطاغيفات مشى، هذه ايام اخرى. وهذا مكان مشى زمان بوكيوض وحركاته، كيف يسبقوه فاتوا، واللي كانوا ناويين ياخدوا تارهم منه عاقبته الايام، والسبع الى هرم ينقذوا فوق ظهره القرودة. الحق دايم للدوام والباطل ايام معدودة.